مش مهم انت موجودة فين عشان تقدري تتحكمي في كل حتة جوه بيتك اللي شغال بتكنولوجي الهوم اوتوميشن. لأول مرة في مصر كومباوند يعمل بالطاقة الشمسية. لو بارك كومباوند متكامل الخدمات. لو بارك أكتر مما تتخيل. ان انا ارحب بالسيد ماجد عبد الله رئيس غرفة صناعة البصرة والوفد المرافق له على تشريفه لنا في جمعية رجال الاعمال المصريين. يمكن يعني احنا دايما بنسعد بتشريف الاخوة العراقيين من مختلف محافظات العراق لمصر ومقر الجمعية، ويمكن العلاقات متميزة وقديمة جدا ما بين جمعية رجال الاعمال المصريين ومختلف منظمات الاعمال اللي موجودة في العراق، وتسعد دائما بانها تستقبل العديد والعديد من الوفود العراقية اللي بتيجي مصر، وبتكون فرصة جيدة جدا للتواصل والالتقاء بمجتمع الأعمال في مصر وتبادل الفرص التجارية والاستثمارية المختلفة ما بين البلدين. البصرة بنعرف إن هي يعني الفرص التجارية كبيرة جدا ومتنوعة ومتعددة، واحنا يمكن كان لنا الحظ والشرف ان احنا نلتقي بعدة وفود من البصرة على مدى ال3 سنوات الماضية، وكانت لقاءات كلها الحمد لله لها نتائج طيبة تقبل عدد كبير من مجتمع الاعمال ورجال الاعمال اعضاء الجمعية، وكانت فرصة جيدة جدا ان هم يتبادلوا الفرص ويتعرفوا على بعض. لو تسمحوا لي بس انا اقدم سريعا جمعية رجال الاعمال المصريين. الجمعية قطاع خاص غير هادفة للربح، بتضم تحت مظلتها 400 رجل أعمال. 400 رجل أعمال بيقودوا أكثر من 1500 شركة. الجمعية فيها كافة الأنشطة الاقتصادية المختلفة، بتتكلم تشييد، نقل، صناعة، زراعة، تصنيع زراعي، صناعات غذائية، منسوجات. فيها ناس بتشتغل في مجال تكنولوجيا المعلومات. برضه بنضم تحت مظلة الجمعية قطاع المصرفي وقطاع الاستشارات القانونية والهندسية وقطاع المحاماة وقطاع المحاسبة القانونية والمراجعين. وبالتالي الدائرة الكاملة لإدارة أي عمل موجود تحت مظلة جمعية رجال الاعمال المصريين. الجمعية بتمارس نشاطها من خلال محورين أساسيين. المحور الأولاني اللجان المتخصصة، عندنا لكل قطاع من القطاعات الاقتصادية اللي ذكرتها لجنة متخصصة. الأعضاء أو رجال الأعمال المهتمين بهذا النشاط بيقعدوا مع بعض ويناقشوا كافة الموضوعات اللي تمس هذا النشاط، وبيتواصلوا مع الجهات الحكومية المختلفة لتحسين مناخ الاستثمار والعمل في هذا النشاط. القطاع الثاني وهو قطاع العلاقات الخارجية، العلاقات الدولية. الجمعية ليها أكثر من 75 شبكة على المستوى الدولي مع نظرائها في الخارج، وده بيتيح ليها إن هي تستقبل العديد من الوفود من الدول الأجنبية والعربية سواء الأوروبية الآسيوية أو الأفريقية، وفي نفس الوقت برضه الجمعية بتبقى بيديها فرصة إنها تطلع وفود للخارج من 8 ل 10 وفود بتطلعهم سنويا. ده بجانب طبعا الى ان احنا تعميم فرص الاستثمار والتجاره والمعلومات على اعضاء الجمعيه، وده بيتيح لهم الفرصه ان هم يتعرفوا على احدث المستجدات اللي موجوده في الخارج. ده بشكل بسيط وسريع كده عن دور الجمعيه ونشاطها. وانا طبعا مش عايز اضيع الوقت عشان ندي فرصه للبي تو بي، لانه يمكن ده هو اهم جزء في اللقاء اللي احنا عاملينه النهارده. ولكن انا قبل ما نبتدي ده انا يسعدني ان انا ادي كلمه الاستاذ ماجد رجال رئيس غرفه صناعه البصره لينا نقطه سريعه كده عن الوفد المشارك واهتماماته والهدف من تلك الزياره اللي احنا سعداء بيها. نشكر على التواجد معنا. بسم الله الرحمن الرحيم. شكرا جزيلا لسعادة الأستاذ محمد يوسف المدير التنفيذي لجمعية رجال الأعمال المصريين، ونشكره على حفاوة الاستقبال وحسن الضيافة.
ونشكر كمان الاخوان رجال الاعمال المصريين على وقتهم الثمين وتجشمهم العنائل وحضورهم لهذا الاجتماع. احنا اسمحوا لي بس، محافظة البصرة هي تقع في جنوب العراق، وهي محافظة يعني مشهورة في النفط والغاز، تنتج 4 مليون برميل بالسنة، وهي المحافظة اللي عاصمة العراق الاقتصادية باعتبار، وآمنة جدا، بها الشركات الكبرى العالمية اللي هي بريتش بتروليوم البريطانية، وبها ليك اويل الروسية، وبها الشل الأمريكية، وبها الفرنسية توتال الغازية الفرنسية، وإيني والشركة الصينية أيضا، وهذه الشركات عملاقة جدا. مش مهم انت موجودة فين عشان تقدري تتحكمي في كل حتة جوه بيتك اللي شغال بتكنولوجي الهوم اوتوميشن. لأول مرة في مصر كومباوند يعمل بالطاقة الشمسية. لو بارك كومباوند متكامل الخدمات. لو بارك أكتر مما تتخيل. بحيث أنه هي حاليا يعني موقعة مع وزارة النفط العراقية على جولات التراخيص، أنه هي تنتج وهي تصدر لصالح العراق. ولذلك البصرة خط أحمر بالنسبة للأمان، فهي آمنة جدا، ويعني بعيدة عن هذه الأشياء اللي جاية يعني تظهر في الميديا. بالنسبة إلى غرفة صناعة البصرة، هي أحد تشكيلات اتحاد الصناعات العراقي، واتحاد الصناعات العراقي يضم مجموعة غرف صناعية، وهذه الغرف الصناعية في محافظات. إحنا بالنسبة للبصرة مسؤولين عن القطاع الصناعي الخاص، ويعني احنا مسؤولين عن المشاريع الصغيره والمتوسطه والكبيره. يعني احنا عندنا مثلا مشاريع كبيره 300 مشروع صناعي كبير، بس مجموع المشاريع الصغيره والمتوسطه هي 25,000 مشروع صناعي. بس هذه المشاريع الصغيره والمتوسطه، يعني حتى الورش احنا مسؤولين عليها يعني كغرف. احنا الامم المتحده للتنميه الصناعيه يونيدو يعني أنشأت مركز، هو المركز 68 بالعالم في غرفة صناعة البصرة، وإحنا أيضا نمثل هذا المركز. سبب زيارتنا إلى مصر، تعرفون يعني أنا ما أتحدث ولا أريد أضيف جديد على أنه العلاقة الوثيقة والمصيرية واللي هي تسرب الدم بين العراق ومصر، إلا أنه العمل الرئيسي اللي إحنا جايين به اليوم، احنا جايين على شقين. اهم شق انه موضوع الشراكات بالاعمال، شراكات الاعمال المصريه العراقيه، وهذا يتفرع من عنده فرعين، انه احنا نريد ناسس صناعات او شراكات عمل في مصر، وايضا عندنا قائمه من الاعمال ودراسات جدوى اقتصاديه ناجحه في البصره، وهذا موضوع جدا مهم. هذه الجانب الأول من زيارة اللي هي الشراكات، وإحنا عندنا أفكار بهذا الموضوع. واحدة من هذه الأفكار نريد نقيم مؤتمر للشراكات الصناعية في القاهرة، وهذا المؤتمر راح جاي نشتغل عليه ونأسس عليه مع التعاون مع جمعية رجال الاعمال إذا ترغبون، واتحاد الصناعات المصري وهيئة الاستثمارى. هذا المؤتمر هو راح يكون فيس تو فيس بين رجال الاعمال المصريين والعراقيين، وراح نبدي نشتغل عليه من الان لحين ما تنفيذ هذا المؤتمر. المؤتمر هذا راح يكون في قاعه ويوم واحد، بس راح نأسس له الى وقت طويل، وراح نشتغل عليه من وقت مبكر، بحيث انه راح يصير هناك لقاءات بين اشخاص مصريين وعراقيين، اللي هم مثلا انا راغب انه اصنع او اقيم مصنع في مصر، راح اعطي بياناتي وراح تعلن للمصريين، راح يجي يقابلني شخص مصري بنفس المستوى مالي ونفس العمل مالي، انه كان مثلا بتروكيماويات كيميائي او مثلا موبيليا او كذا وكذا وكذا.
ونفس الوقت فيما اذا احنا راح نطرح مجموعه من المشاريع اللي الاستراتيجيه مع نظرائهم العراقيين، فاذا كان اقراص راغبين بهذا الموضوع لا باس انه يجلسون سوا. هذا مؤتمر الشراكات العراقي المصري راح ينعقد في الربع الاخير من هذه السنه بعد ما نأمن له كل وسائل النجاح. هذا النقطة رقم الأولى اللي احنا جايين عليها واللي نريد نأسس هذا الموضوع شراكات الأعمال. النقطة الثانية كيفية التواصل مع جمعية اتحاد رجال الأعمال المصريين مستقبلا. احنا اليوم بدينا خطوة صفرية ونتمنى منكم انه نستمر بهذا الموضوع وحتى نتواصل بامور كثيره. احنا عندنا ايضا افكار كثيره يعني بجعبتنا، واحنا وفد تنظيمي، وفد اداري تنظيمي، بس احنا كل واحد عنده مشروع. تعرفون يعني مثل جمعيه رجال الاعمال انه احنا بالانتخابات يعني وصلنا الى الغرفه، ولذلك فاحنا كل واحد عنده مشروع وعندنا كل واحد له افكار شخصيه، بس احنا جايين الى تنظيم العمل المستقبلي مع يعني جمعيه رجال الاعمال المصريه. بالجانب الصناعي فقط لانه احنا ما عندنا يعني مثل امور اخرى يعني لان اختصاصنا هو الصناعي. انا بس يعني احب انه اعرفكم بالوفد. السيد عبد الحسين كاظم نائب رئيس الغرفه، واستاذ حازم عبد الله عضو الغرفه، واستاذ منذر المرهون، واستاذ وليد الخفاجي، واستاذ مناظر الاخوان مناظر حمادي، الاخوان اعضاء بالغرفه واصحاب شركات صناعيه. واحنا نتمنى انه نتواصل ونكون اليوم يعني اجتماع مثمر بيحقق لنا الشيء الجايين عليه. واحنا بالمناسبه اشتغلنا بهذا الموضوع من 2014 ولحد الان اليوم يعني بعد مرور 8 اشهر يعني تنظيم الحين ما وصلنا لهنا، واكو مواضيع يعني احنا ما نريد نتحدث عنها. يعني للاسف الشديد ما كان يعني موفقين لانه كان العدد مالنا 16 شخص، احنا اليوم وصلنا الى 6 اشخاص فقط لظروف خاصه يعني على العموم. نتمنى انه يخرج المؤتمر بمحضر اجتماع او ورقه عمل او بروتوكول حتى يكون كلامنا يعني الى اساس ونبتدي نشتغل به بالخطوات القادمه. يعني احنا ما نريد انه جلسه اجتماع يعني لانه نريد عمل مستقبلي. شكرا جزيلا. والهيئة العامة للاستثمار. ده رابع اجتماع في جمعية رجال الاعمال المصريين. هديكم بريفنج يعني عن اللي أثير في اللقاءات اللي قبل كده. هو طبعا اللقاء مع الهيئة العامة للمعارض تطرق بالأساس لموضوع إنشاء مركز تجاري دائم في البصرة للمنتجات المصرية. طبعا الموضوع ده برضه ممكن جمعية رجال الاعمال المصريين تكون طرف فيه، على اساس ممكن حد من اعضائها يحب يشارك في مركز تجاري مصري دائم للمنتجات المصريه. ممكن برضه استاذ ماجد راشد يتكلم في الموضوع ده باستفاضه شويه، ان كان من ناحيه توفير ارض ممكنه لهذا المشروع، يعني هذه الفكره. والحاجه الثانيه هو برضه استاذ ماجد راشد يمكن كان برضه اشار في اجتماعات سابقه ان في اوريدي مشروعات، طبعا كان في 8 مليون مصري في العراق، ففي اوريدي مشروعات تصنيع اساس في 6 معامل كبيره لتصنيع اساس في دمياط متولاها عراقيين مع مصريين وبيصدروا اساس اوريدي لمحافظه البصره. طبعا الموضوع ده فكره بتدل على نجاح فكره انشاء شراكات من مصر والعراق،
زي مثلا في قطاع الاساس اساسا عليه طلب كبير يعني وكده، والايد العامله الماهره المصريه كانت اوريدي بتشتغل في العراق قبل كده، في تواصل يعني في الناحيه دي يعني. فطبعا ممكن تعميم الفكر لمجالات ثانيه. كان في الاجتماع بتاع اتحاد الصناعات بالذات اشاروا ان ممكن مثلا في حاجات كتير ممكن يتعمل الجزء من التصنيع بتاعها في مصر والجزء الثاني في العراق، زي مثلا بنتكلم عن البويات بالذات الصناعات الكيماويه. البويات بتبقى مثلا منتج الخام يتصدر للعراق ويتخلط خلطات معينه ويبقى الوان ثانيه مثلا في البويه وهكذا، يعني نصف العمليه التصنيع تتعمل في مصر وباقي العمليات التصنيعيه تتعمل مثلا في مصر. ودي فكره كويسه جدا لانها هتوفر هيبقى المنتج نصف مصنع وبالتالي هيخش على انه ماده خام، وبالتالي الجمارك اللي هتتفرض عليها هتبقى قليله. طبعا ممكن تعملها بالنسبه لحاجات ثانيه زي مثلا بتكلم بالذات على السجون السائل. بتكلم حتى على حاجات سهله يعني احنا هنصدره بالك من هنا لمصر بس اعاده تغليف، تبقى عمليه بس تغليف واعاده تعبئه، واعتقد دي حاجات سهله حتى مش عمليات تصنيعيه جامده. وبالتالي الافكار دي كويسه جدا على اساس ان المنتج ده بالذات في الصناعات الكيماويه سهل جدا جزء يتعمل في مصر وجزء يتعمل وممكن بقى التعامل مع مجالات ثانيه مثلا في صناعه الحديد والصلب والجرفاره والحاجات دي. انا هسيب برضه استاذ ماجد راشد يتكلم برضه عن موضوع المركز التجاري المصري ده لو فيه. يعني هو اساس الانتاج احد مرتكزات الانتاج والتسويق. نجاح الانتاج والتسويق. التسويق بالمناسبه يعني احنا بالبصره عندنا اكبر جاليه مصريه واكبر رجال اعمال في مصر هم يشتغلون هنا في العراق. يعني عندنا شركه غبور وعندنا شركات كثيره ما عدتها خصوصا بالنفط والغاز. المشكله انه يعني كرجال اعمال اكو تواصل مع السوق المصري بس كمنظمات ما عندهم معلومات بهذا الموضوع. يعني احنا مثلا نجحنا في 6 شراكات صناعيه. 6 شراكات صناعيه ناجحه جدا. عراقية قاموا بمعامل اللي قال عنهم استاذ وائل في معامل اثاث، لانه هذا الارابسك يشتغلون بالمهاره المصريه. فاحنا نصنعه في مصر ويسوق بالعراق. فهذا الموضوع حاليا اكو عندنا كثيرين من اصحاب الاثاث او اصحاب المعارض واصحاب المعامل هناك في العراق يعني يبدون رغبتهم الشديده انه فيما اذا اكو اشخاص يساهمون وياهم بهذا الموضوع. مو بس هم يعني كثير من الناس اللي يردون شراكات صناعيه او شراكات تسويقيه او شراكات بالانتاج. وكثير امثله بهذا الموضوع. احنا عندنا حاليا فكره المركز التجاري المصري. هذا هو يعني كم شركه صناعيه، ما اتحدث عن الشركات الكبيره، لا اتحدث عن كل الشركات اللي هي جاي تنتج. حتى لو مناديل ورقيه مثلا او اي انتاج اخر اللي هو يعني يتمنى انه يصدر انتاجه الى العراق. احنا حاليا يعني طرحنا هاي الفكره انه اكون في مركز للتجاره المصري، وهذا المركز عباره عن مكاتب تسويقيه، معرض دائم. حضرتك عندك انتاج معين، انت تعرض هذا الانتاج سامبل بهذا المركز، وراح تجي المحافظات كل المحافظات وكل الناس اللي هناك وتتعامل معك، وانت تتصل بالمعمل، والمعامل في مصر تنتج وترسل انتاجها الى المكتب واللي هناك هو يسوقها. مقابل فشي رمزي بسيط اللي هو انت ممكن ايجار المكان المكتب. هذا البناء الشاهق يعني الكبير راح يكون يعني عراقي، بناء عراقي، بس انت عليك فقط ايجار هذا المكان. احنا طبعا ما نقدر نجازف ونشتغل بهذا الموضوع الا بعد ما يعني الا اذا وجدت الرغبه الاكيده من المصريين او منظمه اللي هي جاهزه ان تتعامل ويانا. كان يكون مثلا جمعيه رجال الاعمال او اتحاد الصناعات او هيئه الاستثمار او اي شركه او اي هيئه اخرى. اذا كانت جاده بهذا الموضوع ويوقعون معنا بروتوكول تعاون، يعني توقيع انه هم مستعدين ينظمون هذا العمل، مستعدين انه يشغلون هاي البنايه، احنا ما عندنا مانع.
اكو عندنا يعني رجال اعمال عراقيين عندهم الارض وعندهم القدره انه يبنون هذا الموضوع، ومكان متميز جدا في البصره. فهذه النقطه الاولى. النقطه الثانيه بالنسبه للفرص، عندنا فرص استثماريه كبيره، عندنا مصفى، احكيك عن الاستراتيجيه، عندنا مصفى نفطي يعني مجاز من وزاره النفط والحكومه العراقيه. اذا عندكم رغبه انه هذا اهلي، اذا عندكم رغبه بهذا المشاركه بهذا الموضوع، احنا ما عندنا مانع. ايضا عندنا فكره حاليا لانشاء سياره عراقيه مصريه. فاذا كان اكو هيك امكانيه من رجال الاعمال انه احنا عندنا مجموعه من رجال الاعمال. يا عم اقعد، ده الجون ده جه فينا. لا يا راجل مش معقول. اشرب. شاي مروج توليفة من أجود أوراق الشاي، مظبوط في طعمه ولونه وريحته. ده جه فينا بجد. اقعد. علشان تشوف كل حاجة مظبوط، اشرب الشاي المظبوط، هيظبط دماغك. انه يشاركون بهذا الموضوع، لا سيما وانه المنتج راح يباع هناك، لانه الحكومه حاليا، الحكومه العراقيه تشجع المنتجات الوطنيه العراقيه. احنا بس نريد ننجح هذا المؤتمر، مؤتمر الشراكات، ولذلك نتمنى من الان نحدد شخص اللي هو جمعيه رجال الاعمال يكون كونتاكت يعني معنا بهذا الموضوع، حتى نبدي ناسس لهذا الموضوع. منو عنده رغبه او طلب يطلب انه ان يكون شخص يريد مشروع معين ينتجه بمصر ويدز لنا البيانات، واحنا راح ندز له اكثر من شخص او شخص واحد، ونقول له انه هذا الشخص المناظر لك او الى الرغبه الاكيده بهذا العمل، عمل معك. بالاضافه الى انه احنا عندنا حاليا مشاريع كثيره ناس يريد يقيموها بالقاهره، بس ما عندهم يعني ما يعرفون شلون يتواصلون مع رجال الاعمال المصريين. يعني هم اكو فرص واكو ناس يريدون يسوون هذا الاعمال، بس ما عندهم يعني ما عندهم الطريقه اللي توصلون الى رجال الاعمال، ما يعرفون. فهذه عن طريق المؤتمر اللي راح يصير شراكات، بس ان يكون ناجح وان يكون له استعداد وان يكون تواصل بين هذا الشخص وهذا الشخص لفتره يعني قبل المؤتمر. احنا نريد المؤتمر من ينعقد يكون انعقاده ناجح وينتج عن توقيع ان شاء الله العديد من المعامل اللي هي راح تكون ناجحه ان شاء الله. وانا اسف على الاطاله. معلش برضو بالنسبه لموضوع المعارض بما ان احنا فيها، هل ممكن برضو تكلمنا عن المعارض المتخصصه والعامه في البصره في توقيتات معينه؟ ممكن يكون رجال اعمال مصريين يحبوا يشاركوا فيها في التوقيتات. احنا بالنسبه للمعارض ايضا عندنا معارض موجوده في البصره، واكو عندنا معرض دولي في البصره، والقائم عليه رجل مصري، يعني هو ولادته مصريه بس هو جنسيته تركيه حاليا. وهذا الرجل يعني سوى معرض، هو استثماري يعني، ونجح بانشاء معرض يعني على حسابه الخاص. وهو يستقطب بالعكس هو يعني رجل يرحب بكل المصريين، هو رجل مصري. فلذلك يعني انت اذا تروح تتفاجئ هناك المصريين الموجودين ونجاحاتهم وشغلاتهم. لذلك احنا عندنا اعمال كثيره بهذا الموضوع. المعارض اللي تقام على مدار السنه، معارض في البصره، واكو عندنا معرض النفط والغاز، واكو عندنا الانشاء، معرض الانشائيات والصناعات الانشائيه، وايضا معرض غذائي، واكو معرض متنوع. فهذه بالنسبه للبصره. اما معرض بغداد الدولي فهو يقام عاده في شهر 11. شهر 11 يعني معروف يا تشرين الثاني. نعم. واحنا عندنا يعني احنا على اكمل استعداد لاي مساهمه واي مساعده، لان احنا حاليا تركنا عوائلنا وناسنا وكذا وجايكم يعني نعرض التعامل وياكم. احنا نريد انه نحط ايدنا بيدكم ونشتغل ونتوكل على الله، وعندنا اعمال كثيره واحنا مساهمين باشياء كثيره. طبعا انا يعني بجعبتنا احنا مئات، او يعني اذا اريد احكي عن الافكار وكذا، بس تعرف الوقت ما يسع. بامكاننا انه يعني اذا تحبون
جلسات استثنائيه مع الزمالك واحنا موجودين حاليا. شكرا جزيلا. شكرا سيد ماجد. اثرت مجموعه نقاط مهمه جدا، وفكره اقامه مؤتمر دي يمكن مؤتمر الشركات ده موضوع مهم، واحنا كجمعيه رجال اعمال تم الاستعداد ان احنا نتعاون معكم لانجاح هذا المؤتمر. وطبعا مهم جدا ان احنا نتبع الخطوات المظبوطه الخاصه بانجاح المؤتمر، لان في مؤتمرات كتيره جدا بتتعمل وللاسف بتنتهي على لا شيء نتيجه ان هي مفيش بيز محطوط اساسي بيتمشي عليه، مفيش مشاريع محدده متفق عليها الجانبين عايزين يروجوا لها، وبيبقى المؤتمر فرصه ان يلتقي الطرفين لمناقشه هذه المشاريع. فيمكن احنا كجمعيه على تم الاستعداد احنا نستقبل ولو المشاريع اللي حضرتك بتقول عليها جاهزه اوريدي، الجانب العراقي عايز يبتدي يبص عليها في مصر، نبتدي احنا نشوفها ونروج لها من قبل المؤتمر، بحيث ان احنا نجهز برضو مجموعه من الشركاء المحتملين في هذه المشروعات، يعني بحيث ان يوم الملتقى نفسه يوم المؤتمر نفسه يبقى فرصه للتواصل والالتقاء ووضع الخطوط النهائيه لهذه النوعيه من الشراكات. فاعتبر جمعيه رجال المصريين الجهه اللي ممكن حضرتك تعتمد عليها كغرفه صناعه البصره في ان انت تتواصل معانا في المشروعات المقترحه من طرف. واحنا على الجانب الاخر هنتواصل مع اعضائنا ونطلب منهم ان هم يدونا مقترح باهم المشاريع اللي هم عايزين برضو يعملوها ويروجوا لها ويعملوا بيها شراكات مع الجانب العراقي، وسنوافيكم بيها كغرفه صناعه البصره بالبدء في ترويجها ما بين اعضاء الغرفه ومن طرف العفو كان بس حتى هذا الموضوع بالذات. النقطة الأولى أريد الشخص الكونتاكت، يعني حضرتك زميلة ثانية. هذا الأول. ثانيا نرغب أنه إعلان يصير من الآن للإخوان المصريين رجال الأعمال المصريين أنه منو عنده جانبين، منو عنده رغبة أنه يسوي مشروع صناعي في مصر ويريد شخص عراقي يشارك بهذا الموضوع برأس المال أو بأي جهة أخرى. هذا الجانب. العفو أنا آسف على المقاطعة بس حتى يكون نناقش نقطة. والنقطة الثانية منو عنده الرغبة أنه يشارك في العراق، وإحنا راح نطرح أسماء ومواضيع، يعني راح ندز جدول انه جدول بالاسم واسم الشركه والايميل والموبايل وموضوع الشراكه وورقه واحده فكره المشروع اللي راح يصنع هناك في العراق او في مصر. يعني احنا من الان مسجلين عندنا حاليا 12 شركه تريد تقيم مشاريع بالاثاث وتريد شركاء مصريين. مثلا على سبيل المثال احنا عندنا ناس يجون العراق مصريين حتى يقومون بمشاريع ناجحه جدا وعندنا دراسات جدوى اقتصاديه ناجحه. فهذا الفكره يعني. باذن الله يعني هيبقى في اعداد. جول يا عم اقعد، ده الجون ده جه فينا. لا يا راجل مش معقول. اشرب. شاي مروج توليفة من أجود أوراق الشاي، مظبوط في طعمه ولونه وريحته. ده جه فينا بجد. اقعد. علشان تشوف كل حاجة مظبوط اشرب الشاي المظبوط، هيظبط دماغك. متواصله للجنه التحضيريه للمؤتمر عشان نحط كل المحاور الخاصه بالمؤتمر، لان برضه في اكيد بعض التحديات اللي بتواجه عمليه الاستثمار والتجاره المتبادله دي لازم برضه نناقشها ونشوف سبل التغلب عليها ازاي، لان في وجود التحديات دي هيبقى في صعوبه كبيره جدا ان يحصل استثمار مشترك بشكل او باخر. فبرضه الحاجات دي كلها لازم تتحط قدامنا على الورقه كلجنه تحضيريه عشان نبتدي نحط الحلول المقترحه دي. انا بس عايز ادي فرصه للجانب المصري انه يقدم نفسه والنشاط الخاص بيه، ونسمع برضه ارائهم او مقترحاتهم فيما ذكر من قبل السيد رجال. النقطة الأخيرة هو المؤتمر هيوقف في مصر بس عشان ماشي. اتفضل يا فندم.
رجال عملنا الاستشارات الهندسيه في مجال التصميم والاشراف على التنفيذ ودراسه الفيزابيلتي ستادي لاي مشروع. احنا نستطيع ان احنا نتعاون معاكم في دراسه المشروعات سواء في ممكن تبقى في القاهره او مصر او مصر، سواء من ناحيه التصميمات المتكامله معماري وانشائي وصحي وكهرباء وتكييف. دراسات الفيزابيلتي ستادي بتتعمل في اي مشروع خاصه في مصر عموما. نقدر نقدم لكم الخدمات ان احنا لو في مشروع محتاج مهندسين نقدر نورد مهندسين في رجال الاعمال. احنا مكتبنا حوالي 1400 مهندس 1400 مهندس مهندس انشائي ومعماري وصحي وكهرباء وتكييف. فاعتقد احنا يعني نقدر نقدم السيرفيس دي ونقدر نقدمها بكفاءه كويسه. هل في سابق خبره او تعاون ولا رجال احنا حاليا بندرس مع شركه مؤتمر العرب مشروع في بغداد، انشاء مجمع وزارات في بغداد، وان شاء الله هيبقى لنا فرصه كبيره هناك ان هنكون نشير لهذا المشروع. احنا شركه الدلتا المصريه حاليا نيولي انتو ذا بلاستيك اندستري، وما كانش لينا اي سابق تعامل مع شركات عراقيه، ولكن فكره الجوينت فينشر مع شركات عراقيه بروميسنج، الموضوع محتمل عشان حاليا احنا كلنا في developing countries، كلنا في الدول صاعده ان شاء الله، والبوتنشال فيها عالي جدا سواء تعاملنا في العراق او في مصر. حضرتك ممكن تفكروا ان يبقى في شراكه احنا مصريه عراقيه، ولا المشروع بقى تفكر في مصر ولا في العراق؟ احنا انتاجنا هو الكومباوندنج، اللي هو البلاستيك كومباوندنج، عباره عن المزيج بين البوليثيلين ومشتقات تانية بيدخل في ابلكيشنز كتير جدا في البلاستيك اندستري عامه، في المنتجات، في معظم المنتجات البلاستيكيه، زائد منتجات جديده اللي هي عباره عن منتجات الشيتس البلاستيكيه اللي هي هتاخد مكان الزجاج قريب جدا، عشان الزجاج بيستهلك كميه طاقه مهوله، فحاجه زي كده هتخفف الطاقه واسعارها مناسبه جدا للسوق العراقي والسوق المصري. هيبقى دلوقتي انتاج فعليا؟ بدأنا انتاج كومباوندنج ولسه الشيتس ان شاء الله قريب. ان شاء الله. بوتنشال تصدير ولا ما بتصدروش؟ في بوتنشال تصدير طبعا، المنتجات دي بتتصدر ما فيهاش اي مشاكل، هي مش ريسايكل برودكتس. وفي مدير الشركه معانا الاستاذ تبحث حسن وبنتي، ممكن نتكلم اكتر عن الموضوع. بسم الله الرحمن الرحيم. المهندس احمد قاسم، مدير عام شركه مصر لصناعه الكباسات. احنا شركه متخصصه في مجال التبريد، بننتج الكمبريسور الخاص بثلاجات التبريد والثلاجات الكوميرشال للمحال التجاريه. احنا نعتبر الشركه الوحيده في مصر وفي الشرق الاوسط التي تعمل في هذا المجال في انتاج كمبريسور ثلاجات. الحقيقه في 2 برانش ممكن يكون في تعاون من خلالهم. البرانش الاولاني ان احنا نسوق المنتج بتاعنا في العراق، خاصه ان سوق العراق من الاسواق الواعده، وان المنتج بتاعنا فيتنج للظروف المناخيه في العراق ومناسب تماما. يمكن حتى الفيزابيلتي ستادي اللي انشئ عليها المشروع بتاعنا كان الماركت بتاع العراق كونسيدر في الفيزابيلتي ستادي. فالبرانش الاولاني هو برانش خاص بالماركتنج، نرغب في تسويق منتجنا في العراق وليكن عن طريق ايجنت او بشكل او باخر، وتبقى بقى الشكل ده. المنتج بتاعنا منتج متميز، احنا شركه ايزو سيرتيفايد من سنه 97،
بنصدر لمعظم الدول العربية، بنصدر أوروبا. لدينا منتج متميز عالي الجودة. فالبرانش الأولاني هو برانش خاص بالرغبة في تسويق المنتج بتاعنا في السوق العراقي. البرانش الثاني احنا عندنا قدرة على تو ديليفر النو هاو في المجال إنتاج الكمبريسور، إذا كانت هناك رغبة لإنشاء مصنع لإنتاج نفس المنتج. شكرا. مش مهم انت موجودة فين عشان تقدري تتحكمي في كل حتة جوه بيتك اللي شغال بتكنولوجي الهوم اوتوميشن. لأول مرة في مصر كومباوند يعمل بالطاقة الشمسية. لو بارك كومباوند متكامل الخدمات. لو بارك أكتر مما تتخيل.